نحو حياة صحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستمعينا الأعزاء. انطل عليكم من جديد في حلقة جديدة من برنامجكم الإذاعي التوعوي نحو حياة صحية، وهو من إعداد إدارة التثقيف الصحي، ومعكم محدثتكم آمنة النقبي، ومن الإخراج وضحى عبد الله. مستمعينا الكرام، إن الصحة ثروة الإنسان، ولأنها أغلى ما يملك، وهي ما يجب على الإنسان أن يسعى للمحافظة عليه، ولأننا نحرص على ضمان صحتكم بما يرسم السعادة على وجوهكم. نكون معكم كل يوم من خلال برنامجكم نحو حياة صحية، لإطلاعكم على العديد من المواضيع الطبية، وتقديم النصائح والإرشادات الصحية اللي تساهم في المحافظة على صحتكم ووقايتكم من الأمراض. وتقدمها عندنا مجموعة من المثقفات الصحيات التابعات لإدارة التثقيف الصحي بالمجلس الأعلى لشؤون الأسرة بالشارقة، إلى جانب نخبة من الأطباء والمختصين. من خلال حلقتنا لليوم بنتحدث عن المرأة الحامل والمرضع تحديدا في شهر رمضان، حيث يعتبر شهر رمضان المبارك أعاده الله علينا وعليكم مستمعين الكرام بالصحة والبركات شهر العبادة والمحبة والخير، وهو شهر يتضمن سلوكيات حياتية وغذائية مختلفة عن المعتاد، إذ أن الانقطاع عن تناول الطعام والشراب لفترات طويلة قد تسبب الإرهاق والتعب للبعض، ولا سيما بالنسبة للمرأة الحامل والمرضع، حيث تصادف الحامل أو المرضع مشاكل نتيجة للصوم. كما ينتاب القلق بعض النساء من الصيام في رمضان أثناء شهور حملهن، خوفا من تأثير ذلك على صحة الجنين. وفي الواقع لا يوجد مانع من صيام المرأة الحامل إن اتبعت المرأة بعض الإرشادات المهمة، على أن تراجع الطبيب إذا ما تعرضت لأي مضاعفات. فاحتياجات المرأة الحامل تختلف عن غير الحامل من حيث العناصر الغذائية المختلفة التي تزيد بشكل لافت عنها في غير فترة الحمل. من خلال حلقتنا بتجاوب تساؤلاتنا لليوم الأستاذة هيفاء أمين، متطوعة في جمعية أصدقاء الرضاعة الطبيعية وأخصائية تغذية ومرشدة رضاعة طبيعية. يا مرحبا بك أستاذة هيفاء. أهلا وسهلا فيك أستاذة آمنة، حياك الله. شكرا لاستضافتكم اليوم. أولا أعرف بنفسي وباسم الجمعية. أنا متطوعة هيفاء، متطوعة في جمعية الرضاعة الطبيعية. هي جمعية تطوعية غير ربحية تابعة لإدارة التثقيف الصحي، تأسست عام 1999 وتعمل تحت مظلة المجلس الأعلى لشؤون الأسرة منذ عام 2004. تحظى برعاية كريمة من سمو الشيخة جواهر بنت محمد القاسمي، قرينة صاحب السمو حاكم إمارة الشارقة ورئيسة المجلس الأعلى لشؤون الأسرة، وتحظى برئاسة فخرية من الشيخة بدور بنت سلطان القاسمي حفظهم الله. الهدف من الجمعية تثقيف السيدات والأمهات وتقديم الدعم النفسي وتقديم الرعاية والتغذية المناسبة لكل من الأم والطفل، توفير عدد من الخدمات المتوفرة في مكتب الجمعية التابع للمجلس الأعلى، تقديم الإرشادات والدعم عن طريق الخط الساخن المتوفر لدى المكتب ب3 لغات، اللغة الإنجليزية والعربية والأردو، تخريج عدد من المرشدات سنويا، وتقديم عدد من المحاضرات والكثير من الفعاليات عبر وسائل التواصل الاجتماعي. جميل. طبعا تحظى جمعية أصدقاء الرضاعة الطبيعية ببرامج حافلة تكون على مدار العام. وجميعها يعني برامج مجانية تقدم للأم، تهتم بصحة الأم والطفل كذلك. بما أن اليوم موضوعنا عن المرأة الحامل والمرضع خصوصا في شهر رمضان، خلينا أطرح عليك بداية أستاذة هيفاء السؤال ممكن يكون شوية بعيد عن المواضيع الصحية، وهو يتعلق يعني بحكم صيام رمضان تحديدا للحامل والأم المرضع، وشو الضوابط التي يجب عليها اتباعها.
فمثلا نشوف بعض النساء الحوامل ممكن يتخوفون من الصيام، ممكن باعتقادهم أن الجنين راح يتأثر وما راح يحصل على الغذاء الكافي من الأم. كذلك عندنا المرضع ممكن تعتقد أن صومها ممكن يأثر على درها للحليب. فبرايك شو الضوابط التي تحدد صيام المرأة الحامل وإفطارها؟ وإذا صامت شو اللي لازم تتبعه عشان ما يأثر على الصوم سلبا، يعني سواء على صحتها أو صحة المولود أو الجنين؟ تمام. كما نعلم أنه شهر رمضان من أهم شهور السنة، وهو أحد أركان الإسلام، وبموجب الشريعة الإسلامية فللأم الحامل والمرضع والمرضى أيضا لديهم رخصة. فالإسلام دين يسر وسهولة. وفي هذه الأيام حين اقترب شهر رمضان الكريم تكثر التساؤلات إذا كانت المرأة تستطيع الصوم أو لا. فالصوم بالنسبة للمرأة الحامل والأم المرضع يعتبر قرار شخصي لا نستطيع أن نفيدها، ولكن يعتمد على صحتها وعلى الرجوع إلى الطبيب المختص والمباشر ومتابع لحالة المرأة. فعند استشارة الطبيب لابد أن يعمل لها الفحوصات الشاملة والعامة قبل البدء برمضان للتأكد من حالتها الصحية، إذا كانت تعاني من أمراض مزمنة أو أمراض حادة في الجسم، أو ومتابعة أيضا صحة الجنين. فالأم ممكن أن يكون لديها أعراض تظهر في أول الحمل أو في آخر الحمل، ممكن أيضا في وسط الحمل من ارتفاع في ضغط الدم، لديها مشاكل في الضغط أو الأنيميا وسوء التغذية. صحيح. فإذا شيكنا على هذه الأعراض ممكن معالجتها أو منع المرأة من الصيام. كذلك المرأة المرضع لابد من أن تتأكد من أنها قادرة على الصيام، وأن هذا الرضيع إذا سؤال يعني إذا كان يعتمد على الحليب كمصدر أساسي له قبل 6 شهور فقط، وتستطيع أنها تنتج وتدر كمية من اللبن يوميا وتحافظ عليها خلال فترة رمضان أو لا. كذلك إذا كانت الأم تعطي الرضيع الحليب مع المكملات الغذائية فبإمكانها الصيام. بعض المضاعفات ممكن الأم تبدأ بالصيام ويسمح لها الطبيب بالصيام، لكن تظهر مضاعفات بعد 2 أو 3 أيام. هنا تستطيع المرأة أن تتوقف أو تصوم يوم بعد يوم، وممكن ترجع إلى الطبيب مرة أخرى. فإذا كانت تشعر بالصداع الشديد، الهبوط، الشعور بالجفاف، العطش، ارتفاع في درجات الحرارة، لا يمكنها أن تواصل في الصيام. كذلك بالنسبة لهذه الأم الحامل عدم انتظام في حركة الجنين، ممكن يكون في مشاكل أو تقلصات داخل الرحم، هنا تتوقف الأم. بالنسبة للأم المرضع تراقب الرضيع، ممكن أن يحدث له بكاء، ازدياد في البكاء بعد الصيام. تراقب الحفاضات من حيث التبلل إذا كانت قلت عن العادة. وزن الرضيع إذا ما كان فيه زيادة وبدأ يقل تدريجيا ممكن يكون الصيام أثر عليه، لأنه يستمد الغذاء من الأم. جميل. فلا بد من متابعة أيضا النظام الغذائي باستمرار. جميل. بعد أعتقد يعني أن استشارة الطبيب المشرف على حالة الحامل أو الأم المرضع في موضوع الصيام مثل ما ذكرتي أستاذة هو التصرف الأفضل اللي أكيد يعني بيضمن صحة الأم وجنينها. لكن بعد مثل ما ذكرتي في بعض الحوامل أو المرضعات نشوف يعني طبيعتهم الجسدية ممكن تمكنهم من الصيام. نعم. والبعض الآخر ممكن إذا صامت لفترة طويلة على طول بتحس مثلا بالإعياء والتعب والغثيان. فشو هي الخطوات مثلا اللي تنصحين فيها الحامل أو المرضع حتى تكون عندهم مثلا المقدرة على إتمام صيامهم بكل سهولة ويسر يعني؟ بالنسبة للأم الحامل أو الأم المرضع وعموما المرأة الصائمة تحاول أن تضع لنفسها جدول قبل البدء بالصيام، فتزيد من عدد ساعات النوم خلال النهار. يعني قبل رمضان الأم دائما تنام ساعات أكثر خلال الليل وقيلولة في النهار، لكن تحاول أن تزيد منها حتى تشعر بالراحة وعدم الإحساس بالجوع مبكرا. التدرب على تأخير مواعيد الوجبات،
فكان في الأيام العادية تتناول وجباتها أغلب الوجبات خلال النهار والوجبات الخفيفة الرئيسية والخفيفة. هنا تحاول أنه تأخر من الوجبات التي تتناولها في الأيام العادية مع إضافة وجبات خفيفة في الليل. يتعود الجهاز الهضمي على تغيير الوقت وعدم الشعور بالجوع أو العطش في بداية رمضان. التوقف عن شرب المنبهات والمشروبات الغازية تدريجيا. نحن نعلم أن كثير من الناس تعتمد على شرب الشاي أو القهوة باكرا مع قطعة من الخبز أو فطار، ولكن أساسي عند بعض النساء. فيصعب على المرأة أن تقرر فجأة أول يوم في رمضان أنها تتوقف عن شراب المنبهات. صحيح. لأن الجسم يبدأ بأعراض الانسحاب المفاجئ، فتشعر بالصداع، بالدوخة، بالتعب. علشان يعني تحمي المرأة نفسها من هذه الأعراض تبدأ قبل رمضان ب3 أو 4 أيام. يعني ممكن من اليوم من كوبين خلال اليوم إلى كوب إلى نصف كوب حتى تتخلص منه تماما. لكن إذا فكرت إنها تغير المواعيد وتشرب كمان كمية كبيرة من المنبهات خلال فترة رمضان في الليل، كمان هو خطر عليها، لأنه هنذكر فيما بعد أضرار الكافيين والمشروبات الغير مفيدة للأم. جميل. الجلوس أيضا في مكان بارد والمحافظة على رطوبة الجسم. نحن الآن مقبلين على الصيف، فإذا كانت الأم عاملة تحاول أن لا تتعرض لأشعة الشمس، أن تقلص إذا كان بإمكانها ذلك عدد ساعات العمل. بالنسبة للأم المرضع أيضا شفط وتخزين الحليب حتى يساعدها على توفير الطاقة خلال فترة النهار خلال رمضان. أنه تأجل المهام المنزلية الغير ضرورية بعد الإفطار وتطلب المساعدة والدعم من الأسرة، وأن تنوع في الطعام الصحي وقت السحور. يعني لازم تعتمد وجبة السحور وجبة أساسية في رمضان وتبدأ بتطبيق أو عمل جدول غذائي لها. جميل. كثير بعد يعني ما نسمع عن نصائح ممكن تغذوية خلال شهر رمضان عن ضرورة تناول الخضار والفواكه، وأيضا يعني دائما ما ينصحوننا عن الابتعاد عن الحلويات قدر الإمكان. بس عادة للأسف يعني نحن ما شاء الله مائدة رمضان عندنا تكون مليانة وجميع أصناف الأكل، وخصوصا عندنا الحلويات ما نقدر نقاومها. نعم. ممكن أول شيء نتجه له على طول الحلويات. صح. لكن بالنسبة للأم الحامل والمرضع، شو تنصحين هالوجبة الغذائية ممكن اللي تكون أكثر أهمية واللي ممكن تعينها على الصيام في فترة النهار؟ هي وجبة السحور. طبعا بيعتبر أو بيتساءل الناس ليه ما يكون وجبة الفطور أهم؟ لا، نحن بنعتبر وجبة السحور هي الوجبة المهمة، لأنه يأتي بعدها صيام ساعات من لا تقل عن 14 ساعة. فهذه 14 ساعة كيف يمكنها الصيام والتحمل العطش والشعور بالجوع؟ عن طريق اختيار غذاء وأطعمة صحية تحتوي على عناصر تساعدها على امتداد الجسم بالطاقة خلال فترة النهار، عن طريق نمط غذائي صحي من الكربوهيدرات المعقدة. لماذا قلنا كربوهيدرات معقدة؟ لأنها تمد الجسم تدريجيا بالسكر، تساعد في عدم إفراغ المعدة من الطعام بصورة أسرع من الكربوهيدرات الأخرى البسيطة. كذلك تعويض في السحور، نعوض السوائل التي نشربها بالنهار، ليس دفعة واحدة طبعا، إنما هي تدريجيا، ونختم بمشروبات تحتوي على المشروبات من العصائر الطازجة أو الألبان. جميل. بعد يعني مثل ما ذكرتي أستاذة هيفا، يعني ممكن ما في وجبة واحدة فقط يعني تكون معينة اللي هي المثالية ولا المناسبة خلينا نقول أو الصحية للإنسان، لأن أكيد يعني جسمنا يكون بحاجة لتنوع المصادر الغذائية مثل ما نعرف. لكن هل نقدر بعد نحدد العناصر الغذائية للإفطار المثالي، خصوصا مثل بما أن موضوعنا يعني للمرأة الحامل والمرضع تحديدا؟ طيب، وجبة الإفطار بالنسبة تحديدا للأم الحامل والأم المرضع ولكل الصائمين يعتبر هو نفس النظام.
فنعتمد فيه على حتى يسهل علينا امتصاص وهضم هذه الوجبة اللي إحنا منتظرينها من ساعات، إنها تتقسم إلى 3 أقسام. نبتدأ بتناول عند الآذان، نبتدأ بكسر الصيام بالماء والتمر. فنختار التمر لأنه يحتوي على سكريات طبيعية سهلة الامتصاص وتمد الجسم بالطاقة وتعطيه نشاط وحيوية. إذا كان ما بتفضل الأم إنها تاكل تمر، ممكن أي نوع من الفواكه الجافة مثل التين والخوخ والزبيب أو البرقوق. بالنسبة لي القسم الثاني أو الجزء الثاني من الإفطار يكون الشوربة. فالأول التمر والماء أو الحليب أو اللبن الرائب، ثم شوربة دافئة حتى تناسب درجة حرارة المعدة، تحتوي على الخضار أو أي نوع من أنواع مصدر بروتيني، كان بقوليات أو مصدر اللحوم من اللحوم الحمراء أو الدجاج. أهم حاجة إن الشوربة تكون معدة منزليا، خالية من الكريمة والصلصة والأجبان والإضافات التي تزيد من السعرات الحرارية وتملأ المعدة بصورة سريعة. بالنسبة للطبق الأساسي والرئيسي والكل بينتظره، هو ممكن يكون أهم حاجة إنه يحتوي على بروتين، مصدر نباتي أو حيواني، يكون في نوع من أنواع الكربوهيدرات، الخبز أو المعكرونة أو الأرز البني، وأيضا ما ننسى سلطة الخضار أو سلطة الخضار كانت مسلوقة أو طازجة، مع تقسيم الحصص باعتدال من مجموعات الرئيسية. جميل. يعني ما نركز على نوع واحد مثلا من الكربوهيدرات، أو يعني نكتفي بطبق من السمبوسة أو المقالي الكل بيحبها في رمضان. المهم إنه نحن نتعود إنه ننوع في وجبة الإفطار، ونحضر طبق أصغر من الطبق اللي كان بنأكل عليه قبل شهر رمضان. جميل. طبعا أنت حدثتينا أستاذة هيفا عن كيف نحن ممكن نتناول شو لازم تحتوي عليه وجبات الإفطار. في عادة ممكن يعني نشوفها الكثير من الأشخاص يتبعونها في وقت الإفطار، مثلا من كثر الجوع نشوفها مثلا مرة واحدة يأكلون كميات كبيرة للأسف، نعم. أو يوصل لدرجة بعد ذلك أنه ما يقدر يأكل أي شيء بعد الإفطار. فهل هذا التصرف ممكن صحي برايج؟ وشو تنصحين مستمعينا كيف ممكن يوزعون وجباتهم الخفيفة بعد الإفطار؟ هو بالنسبة للناس اللي فعلا بتاكل بتلتهم أو بتقبل على الأكل بكميات كبيرة، خصوصا في المناسبات والعزائم، فحتشعر بالشبع بصورة أكبر. إحنا هذا الشيء ما يعني نرفضه في تناول الطعام، لأنه محتاجين ناكل بمضغ أقل حتى نستمتع بالأكل اللي موجود قدامنا ويتهضم بطريقة سهلة، ونترك فرصة للمعدة حتى تهضم الطعام، ثم نفكر في الوجبة اللي تلي الفطور. الكل طبعا بفكر في طبق الحلويات. أكيد. الحلويات التقليدية من الليجيمات والقطايف والكنافة والبقلاوة. فهذه الحلويات إذا كان مصمم الشخص إنه يتناول طبق من الحلا، يكون بعد الفطار بساعتين. يعني ممكن تتناول الأم وجبة، تذهب إلى الصلاة، يكون ساعتين أو ساعة ونص، ثم تأخذ طبق من الوجبات الخفيفة. ممكن طبعا بالنسبة للأم الحامل ممكن يكون عندها مضاعفات من الارتفاع في السكر أو ارتفاع في ضغط الدم، ما تحتاج إلى كمية من الدهون ولا كمية من السكر. ننصحها إنها تأخذ احتياجاتها من الفواكه، يعني الفواكه الطازجة، وتحاول أنها تنوع في الفاكهة نفسها. طبق يعني كوكتيل من التفاح، الأفوكادو، الفراولة، حتى تأخذ كل العناصر اللي الجسم محتاجها. أما إذا رغبت في نوع من أنواع الحلوى، ممكن قطعة أو قطعتين، بشرط أنها ما تزيد عن هذه الكمية. الأم الحامل أيضا محتاجة أكثر من وجبة، يعني هذه ممكن تكون وجبة خفيفة الأولى. الوجبة الثانية ممكن نستفيد من عناصر منتجات الألبان، يعني كوب من الزبادي محلى ب نوع من أنواع الفواكه الجافة، أو ناخذ كمية من المكسرات حجم قبضة اليد مع كوب من اللبن.
كده إحنا بناخد من الكالسيوم وفيتامين د، ممكن ناخد من الأوميجا أو أي نوع من العناصر اللي محتاجاها الأم. جميل. الحلو أستاذة هيفا إن أنتِ ما ذكرتِ موضوع الحرمان، يعني الأم الحامل أو المرضع مو المفروض إن هي تحرم نفسها، يعني لو مثلًا في خاطرها تاكل حلويات أو شيء تاكل مو مشكلة، بس من المهم جدًا تراقب الكميات. نعم. أيضًا خلّينا نتطرق لوجبة السحور، يعني مثل ما نعرف وجبة السحور مهمة جدًا خلال شهر رمضان، إمم. لأنها أكيد يعني تدعم جسمنا خلال ساعات الصيام، وخاصة عندنا للنساء الحوامل والمرضعات، كذلك بعد عندنا كبار السن والمراهقين. فلو تخبرين مستمعينا على مكونات وجبة السحور الصحية اللي لازم يحرصون عليها. وجبة السحور أهم حاجة مثل ما ذكرنا أول إنها تحتوي على الكربوهيدرات المعقدة، ذكرناها لأنها تحتوي على نسبة عالية من الألياف تساعد في تحسين حالة الجهاز الهضمي والتخلص من السموم والإمساك الذي يكثر عند المرأة الحامل، والشعور بالشبع لفترة أطول لأنها يتم هضمها بطريقة غير سريعة داخل الجهاز الهضمي. كذلك توزيع السكر في الدم تدريجيا والاحتفاظ بالطاقة لساعات أطول. هذا من الكربوهيدرات. ناخذ نوع من حصة من البروتينات، ممكن يكون أجبان أو بيض مسلوق أو فول، لا بأس به بكمية قليلة، مع سلطة الفواكه أو الخضار أو الخيار بالزبادي، وكذا تكون غطت على كل المجموعات الرئيسية اللي حتستفيد منها خلال فترة النهار. وما ننسى أن تختمها بكوب من الماء أو اللبن أو العصير الطازج، وتأخر موعد السحور قدر الإمكان قرب آذان الفجر. جميل. في بعد يعني موضوع يهم الكثير وعندنا تحديدا النساء، وهو زيادة الوزن خلال شهر رمضان. فنشوف يعني الكثير من الأشخاص ممكن يعانون من صعوبة من فقدان الوزن في رمضان تحديدا، وممكن البعض تزيد عندهم فرصة اكتساب الكيلوغرامات خلينا نقول خلال هذا الشهر. فهل ممكن يعني أن هذول الأشخاص يسوون حمية غذائية خلال شهر رمضان، ولا ممكن هذا الشيء صعب علينا خصوصا يعني مثلا مع الصيام ووقت الإفطار يكون عندنا قصير خلينا نقول؟ نعم، ممكن إنه الأم تعمل نظام غذائي هو نفسه يكون حمية غذائية خلال رمضان عن طريق الإكثار من تناول المشروبات الصحية وتقلل من السكريات. فكل ما حاولت أنها تقلل من السكريات الصناعية وتلجأ إلى السكريات الطبيعية الموجودة في الفواكه، وتبتعد عن الدهون والمقالي في كثير من الأطعمة المحضرة، خصوصا في وجبة الإفطار اللي بتعمل على زيادة الدهون والاكتساب الوزن. أيضا ممكن أنه الأم تحاول أنه تأكل وجبات من منتجات الألبان الخالية من الدسم، ويعني تحاول أنه تكثر من الخضار والفواكه قدر الإمكان اللي محتوية على نسبة عالية من السوائل، وعند تناول الطعام تكون الكميات قليلة وتتوزع على وجبات أكثر من وجبتين خلال المساء، يعني ممكن تكون 4 وجبات. جميل. ممكن بداية الحلقة ذكرتي لنا عن موضوع المكملات الغذائية، ممكن بعد نسمع أن تختلف النصائح حول موضوع المكملات الغذائية خلال شهر رمضان. فبعضهم ممكن يقترح عدم مثلا تناول البروتين بالكامل، والبعض الآخر ممكن ينصح بالالتزام بالبرنامج المعتاد يعني. فبرايك شو هي النصيحة اللي تقدمينها حول هذا الموضوع، وشو هو الوقت المناسب لأخذ المكملات الغذائية؟ تناول المكملات الغذائية خصوصا للمرأة الحامل أو المرأة المرضع حسب استشارة الطبيب، سواء كانت من الكالسيوم أو فيتامين د أو الحديد والفوليك أسيد، تتراكم عندها كمية الحبوب، وممكن يكون في أدوية أخرى تحاول أن تأخذها بعد الوجبات. فالمهم أن هي تتناولها ليس دفعة واحدة، يعني خلف وجبة، وإنما توزع على الوجبات حسب المصدر الغذائي. فإذا كان الكالسيوم يفضل أنه أو فيتامين د يفضل أن يتناول خلف وجبة تحتوي على مصدر
من الكالسيوم نفسه من منتجات الألبان أو الخضروات الورقية أو السمسم أو الشوفان. بالنسبة للحديد أيضا يتناول بعد وجبة غنية بمصدر بروتيني من اللحوم أو البقوليات، وتضيف عليه نوع من أنواع الحمضيات من الفاكهة أو كوب من العصير لأنه يسهل من امتصاص الحديد. هذا فيتامين سي. بالنسبة للأوميغا 3 هي تلعب دور كبير في تطوير الدماغ والبصر بالنسبة للجنين أو الرضيع بعد ذلك، تحاول أنها تتناولها من الغذاء أو عن طريق مكمل غذائي. ومصادر الغذاء هي السمك والعصير الجريب فروت والبيض والأفوكادو. الفوليك أسيد مثل ما قلنا أيضا موجود في الحبوب المدعمة والسبانخ والمكسرات وبعض البقوليات. في ختام كلامنا عن المكملات الغذائية، أنه الجسم لا يحتاج لأكبر كمية من الطعام حتى يأخذ هذه العناصر، وإنما لأطعمة غنية بالمكملات الغذائية نفسها. جميل. ممكن أيضا في سؤال يراود الكثيرين في هذه الفترة، وهو يعني تأثير الصيام على الجهاز المناعي لدى الإنسان، ولا سيما يعني مثل ما تعرفين احنا في ظل جائحة فيروس كورونا، فهل ممكن يعني يأثر الصيام على قوة الجهاز المناعي؟ الصيام لا يؤثر على قوة الجهاز، هو لديه فوائد أيضا للجسم ولتقوية الجهاز الهضمي ولتقوية المناعة إذا تعاملنا بنظام غذائي صحيح وأدخلنا عليه عناصر تعمل على تقوية المناعة من الفواكه والخضار اللي تحتوي على فيتامين جي، تحتوي على الفيتامينات والمعادن مثل ففيتامين سي يعمل على تقوية الجهاز المناعي، الحماية من الأمراض، الحماية من الالتهابات في داخل الجسم. جميل. أستاذة هيفا، يعني مع اقتراب شهر رمضان الكريم، شو هي النصائح الصحية العامة اللي تقدمينها للصائمين بشكل عام وبشكل أخص الحامل والمرضع؟ النصائح العامة اللي نقدمها للأم الحامل أو الأم المرضع، وخصوصا وبصفة عامة الصائمة، أنها تضع خطة أو جدول قبل رمضان، يعني بعد ما استشارة الطبيب أن تضع جدول غذائي أو تلجأ إلى استشارية أو اختصاصية الغذاء والتغذية. أن تبدأ بتقليل المنبهات مثل ما ذكرنا حتى تتجنب أعراض الانسحاب المفاجئ في رمضان، واللي بيكون من 12 ل 24 ساعة، وإزالتها من النظام الغذائي. أيضا شرب السوائل قبل رمضان، الإكثار من شرب السوائل، لا تقل عن 8 أكواب في اليوم، ودعمها بالفواكه والخضار التي تحتوي على نسبة عالية من الماء. تناول الشوربات المغذية والتي خالية من المواد الصناعية والمحضرة في المنزل، تحتوي على أيضا نسبة من السوائل. الأعشاب، خصوصا إذا كانت الأم مرضع، فممكن أنها تتناول نوع من الأعشاب المهدئة والمدررة للبن لتعويض ما تفقده الصائمة. أيضا تستخدم طرق التحضير الصحية، وهناك آلات هوائية تعمل على تحضير الأطعمة دون إضافة كمية من الزيت أو السمن. الحد من تناول المخللات والأجبان التي تعمل على احتباس السوائل داخل الجسم والشعور بالعطش، واللحوم أيضا مثل السمك الذي يعمل على الشعور بالعطش بصورة سريعة. ممكن أن تختار الأم وجبة الإفطار لتناوله. أخذ كميات قليلة من الأطعمة مع المضغ جيدا حتى يساعد على منع الحرقة والراحة وعدم الشعور بالخمول والكسل. لا نمنع من الحلويات، ولكن نقلل الكمية قدر الإمكان. ثم ختاما السحور والروشتة الغذائية هي البوتاسيوم والمغنيسيوم الذي يعمل على قطع العطش خلال نهار رمضان. جميل. مستمعينا الأعزاء، طبعا وصلنا لنهاية حديثنا عن صيام المرأة الحامل والمرضع خلال شهر رمضان. كل الشكر للأستاذة هيفا أمين، متطوعة في جمعية أصدقاء الرضاعة الطبيعية وأخصائية التغذية ومرشدة الرضاعة الطبيعية، على المعلومات القيمة اللي قدمتها لنا خلال الحلقة، والشكر موصول لكم مستمعينا الأعزاء. كنت معكم آمنة النقبي عبر أثير إذاعة الشارقة. دمتم بخير. نحو حياة صحية.